المزمور 23. الرب راعي، فما من شيء يعوزني. في مراع نضيرة يريحني، مياه الراحة يوردني، وينعش نفسي، وإلى سبل البر يهديني إكراما لإسمه. إني ولو سرت في وادي الظلمات لا أخاف سوءا لأنك معي. عصاك وعكازك يسكنان روعي، تعد مائدة أمامي تجاه مضايقية، وبالزيت تطيب رأسي فتفيض كأسي. الخير والرحمة يلازماني جميع أيام حياتي، وسكناي في بيت الرب طوال أيامي.